بسم الله الرحمن الرحيم. فيديو ده ان شاء الله هنكمل حل مسائل على الجيومتريك ابليكيشنز. ده هندخل في مسائل ليفل 2. اول مسألة معانا النهاردة: if the circle x squared plus y squared minus 4x minus 6y equals 0 intersects the x-axis at A and the y-axis at B, otherwise the origin, prove that the tangent to the circle at A is parallel to the tangent at B. يبقى انا دلوقتي هدفي اللي انا اثبت ان التانجنت عند بوينت معينه اسمها A parallel للتانجنت عند بوينت تانية اسمها B. يبقى عايز اثبت ان ال M اللي هو السلوب بتاع التانجنت الاولاني بيساوي MB اللي هو السلوب بتاع التانجنت التاني. ده كده الهدف اللي انا عايز اوصله. فانا دلوقتي هقعد اعمل equations واجيب حاجات عشان خاطر اوصل لده في الاخر. ماشي، يبقى نقرا في الاول كده المسألة سنة سنة. هو بيقول ان الكيرف ده او السيركل دي intersects the x axis at A وال y axis at B. يعني افهم من كده ان ال A دي point موجودة على ال x axis. طب ما دام هي موجودة على ال x axis يبقى المفروض يبقى شكلها كده حاجة وزيرو. الحاجة دي انا لسه مش عارفها، لكن زيرو عشان ما دام هي موجودة على الاكس اكسس يبقى لازم الواي كوردينيت بتاعها يبقى بزيرو، والبي برضو نفس الكلام المفروض تبقى زيرو وحاجة، عشان كده تبقى موجودة على الواي اكسس. دلوقتي انا عايز اجيب السلوبز بتوع التو تانجنتس دول، يبقى انا محتاج اجيب واي داش واعوض عن كل اكس وكل واي بالكوردينيتس بتوع البوينتس اوف تانجنسي عشان خاطر اجيب يبقى الواي داش في الحالة دي بيساوي السلوب بتاع التانجنت. طيب المشكلة دلوقتي انا مش عارف ال A ولا ال B، يبقى في الاول خالص لازم نحسب ال A وال B. ال A ناقصني فيها ايه؟ ال X coordinate. اجيب ال X coordinate ده ازاي؟ مش مفروض ان البوينت دي برضو موجودة على الكيرف او موجودة على الكيرف؟ يبقى امسك الكيرف ده واعوض فيه عن الواي بزيرو، اجيب ال X coordinate يبقى X squared minus 4X equals 0. يعني X في x minus 4 equals 0، يعني ال x equals 0 أو ال x equals 4. فدلوقتي تبقى البوينت 0 0 أو 4 و 0. هو قال لك otherwise the origin، معناها كده إن البوينت دي ما ينفعش تكون الأوريجين، يبقى البوينت دي هتبقى refused. يبقى ال a بكام؟ ب 4 و 0. نفس الكلام لل b، همسك ال x أعوض عنها بزيرو، أجيب ال y coordinate يطلع معايا y squared minus 6y equals 0. يعني y في y minus 6 equals 0، يعني ال y بزيرو وال y equals 6. نفس الكلام ان البوينت كده يا 0 0 يا اما هتبقى 0 و 6. طبعا 0 0 refused لان هو قال لي otherwise the origin. يبقى البوينت بي طلعت معايا بكام؟ طلعت معايا ب 0 و 6. يبقى كده دول التو بوينتس. محتاج ان انا اجيب y داش اعوض فيها عن كل x وكل y بالكوردينيتس بتوع البوينتس دول، واجيب الايه؟ السلوبز، واقارنهم ببعض اشوفهم هيساووا بعض ولا مش هيساووا. في الاول y داش هتبقى بكام؟ الايكويشن كانت بتقول x سكويرد بلس y سكويرد minus 4x minus 6y equals 0. اعمل differentiation تطلع لي 2x plus 2y y dash minus 4 minus 6y dash equals 0. اجيب ال y dash في الناحية لوحدها تبقى هودي 2x minus 4 هناك، هتبقى ال y dash equals 4 minus 2x، واخدها common من الترم ده والترم ده يطلع لي 2y minus 6، اوديهم الناحية التانية يبقى 2y minus 6. دلوقتي هعوض عشان خاطر اجيب ال MA وال MB. عشان اجيب ال MA يبقى y داش هعوض فيها عن ال x ب 4 وال y ب 0، يطلع لي 4 minus 8 بنيجاتيف 4 over 8 minus 6 دي بزيرو هتبقى over negative 6، يبقى 2 over 3. اعوض عشان خاطر اجيب السلوب عند B، يبقى y dash when x equals 0 وال y equals 6. اعوض هنا يبقى 4 over 12 minus 6 اللي هي 6 تطلع معايا ب 2 over 3. وسنس in MA equals MB، ده معناها ان tangent to the curve at the point A is parallel to the tangent at the point
تاني مسألة معانا النهاردة. prove that the curves y equals x squared, y equals 1 minus 1 over 3x squared intersect orthogonally. يعني ايه intersect orthogonally دي؟ معناها ان انا لو عندي التو curves كده مثلا ما بينهم two intersection points، فلو ده عنده tangent كده والتانجنت التاني بتاعه كده، فالكيرف التاني التانجنت بتاعه هيبقى كده والتانجنت كده، دول perpendicular على بعض. ممكن يكون orthogonally عند بوينت واحدة بس من الانترسكشن بوينتس، وممكن يكونوا عند التو بوينتس. هو قال لي intersect orthogonally، انا هشوف بقى عند بوينت واحدة ولا عند تو بوينتس. فده التو كيرفز بتوعي. في الاول خالص اكيد هحتاج اعرف الانترسكشن بوينتس بكام، يبقى نحسب مع بعض الانترسكشن بوينتس. هنخلي y equals y، يبقى x squared equals 1 minus 1 over 3 x squared، يبقى 4 over 3 x squared equals 1. يعني ال x equals positive or negative root 3 over 2. في حالة ان هي positive هيطلع لي value، وفي حالة هعوض عن root 3 over 2 هنا، في الحالتين هيطلع لي ال y value بكام؟ ب 3 over 4. يبقى ال 2 points بتوعي بتوع ال intersection هنسمي واحدة من دول root 3 over 2 و 3 over 4، والتانية بالنيجاتيف root 3 over 2 و 3 over 4. احنا هنحسب المرة دي عند واحدة بس منهم اللي هي root 3 over 2 و 3 over 4. هنحسب السلوب بتاع التانجنت الاولاني، ونحسب السلوب بتاع التانجنت للكيرف التاني، ونشوفهم هل هم هيطلعوا البرودكت بتاعهم بنيجاتيف 1، يعني التو تانجنتس دول perpendicular ولا لا. فهنقول 4.3 root 3 over 2 و 3 over 4. M1 للكيرف الأولاني اللي هو كان اسمه x squared، M1 بيساوي ايه؟ بيساوي y داش عند البوينت دي، يعني بيساوي 2x، ونعوض عن ال x بروت 3 over 2، يطلع معايا السلوب بكام؟ بروت 3. طيب M2 y داش عند البوينت، نفس البوينت دي، بيساوي كام؟ كانت 1 minus 1 over 3x squared، يبقى يطلع معايا negative 2 over 3x، ونعوض عن الx بكام؟ روت 3 over 2. يطلع لي بكام الكلام ده؟ يطلع بالنيجاتيف روت 3 over 3. M1 times M2 equals root 3 times negative root 3 over 3، يطلع لي negative 3 over 3 equals negative 1. since ان M1 times M2 equals negative 1، ده معناها ان ال two tangents دول perpendicular، معناها ان الايه، ان ال two curves intersect orthogonally at the point دي. لو حسبت عند البوينت التانية ممكن تطلع intersect orthogonally، وممكن ما تطلعش. في المسألة دي هيطلع ان هم برضو intersect orthogonally عند البوينت دي. وبس ده كده حل المسألة، وكده احنا اثبتنا ان ال two lines دول intersect orthogonally at one of its intersection points. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.